كاين ناس ما شاء الله يخدموا بالحلال، ربي يجازيهم خير. وطوبى لانسان خدم بالحلال في الوقت كما هذا. يعني كما نقولوا حنا نوجه له تحية لانسان عاش في هذا الوقت هذا وراه مازال يتحرى الحلال. والله طوبى، جهاد، اكل الحلال اليوم والله جهاد. ولذلك انا ننصح اخواني، اي انسان راه ربي سبحانه وتعالى حطه في هذه الاماكن تاع التجارة ان يتقي الله تبارك وتعالى، وخليك ما يلعب عليك الشيطان ولا يقول لك يا ودي كاع سر. يا كاين حاجة لازم تفهمها.